إخواني أخواتي، مرحبا بكم في هذا الاستعراض الخاص بتطبيق رائع ورائع جدا. هذا التطبيق خاص بأصحاب الأندرويد، جوجل جو. Musique downloadée. Google Go. وهذا التطبيق ندخلوا له. Google Go. Paramètres de langue de l'appli. Sélectionnez une langue pour Google Go. اختيار لغة لاستخدامها على Google Arabe. Anglais, English, Français, Français, Anglais, Arabe. العربية. كيقول لك اختار اللغة باش بغيتي تخدم، غنديروا العربية. Google Go. Paramètres de langue de l'appli. اختيار Pick à langage fort. العربية. ونعاودوا نديروا العربية المرة الثانية. Google Go. Permettre à Google Go. Permettre à refuser. Permettre à Google Go d'accéder à la position de cet appareil. هنا كيقول لك واش هذا التطبيق تسمح له يوصل الموقع، غنديروا له سماح. Refuser. Autoriser. فتح إعدادات التطبيق. ندخلوا للإعدادات. Paramètres. التنقل إلى أعلى إعدادات. الإعدادات المفضلة. اختيار خلفية. الإعدادات المفضلة. اختيار اللغة العربية. اختيار لغة ثانية. لغات إضافية مقترحة. نختاروا اللغة الثانية، نديروا فرنسي. بدون لغة ثانية. اللغات المقترحة. العربية. العربية. Français. الفرنسية. Cocher. Français. هنا عندنا Paramètres. فرنسي. الإعدادات المفضلة. الخلفية. اختيار خلفية. الإعدادات المفضلة. اللغات. اختيار اللغة العربية. اختيار لغة ثانية. الفرنسية. الإعدادات المفضلة. البيانات. استخدام الوضع البسيط. عرض صفحات الويب الأساسية إلى حفظ البيانات. متوقف عن التشغيل. Désactiver. الإعدادات المفضلة. الحساب. تبديل الحساب. تم تسجيل نشاط. يمكنك الإطلاع على سجل. حذف ملف تعريف الارتباط. الإعدادات المفضلة. الإشعاع عند تحميل صفحة ويب. قيد التشغيل. Activer. عندما تكون نتائج البحث جاهزة. قيد التشغيل. الإعدادات المفضلة. البحث الآمن. فلتر نتائج البحث الإباحية. قيد التشغيل. Activer. قيد التشغيل. Active. الإعدادات المفضلة. لمحة. مساعدة. Google Go. الإصدار. تراخيص البرامج. بنود الخدمة. سياسة الخصوصية. التنقل إلى أعلى. هذه هي الإعدادات ديالو. نرجعوا. Retour. Google Go. اقتراحات. كاين اقتراحات. الترجمة بالكاميرا. ترجمة بالكاميرا، وهذه هي اللي مهمة. الترجمة بالكاميرا إلا كانت عندنا شي حاجة مكتوبة بأي لغة ممكن نترجموها بهذا ترجمة الكاميرا. ندخلوا لها. يمكنك استخدام عدسة Google لالتقاط صورة لبعض الكلمات وترجمتها إلى لغة أخرى. فتح الكاميرا. هنا كيقول لك فتح الكاميرا. إغلاق. يمكنك استخدام عدسة فتح الكاميرا. أنا ما عندي هنا ما نترجم، يعني هذا الترجمة تقدر تفيدك في أي حاجة. تقدر تكون انت مسافر، تقدر تكون مثلا في شي مطعم وعندك كيكونوا حاطين داك الوراق ديال يعني المأكولات والمشروبات اللي عندهم فرنسي ولا هذا، تقدر ما تفهمهاش، كتقدر يعني تاخذ صورة لداك الورقة ويترجمها لك. إغلاق. فتح الكاميرا. Permettre à Google Go de prendre des photos et de filmer. Permettre à refuser. Autoriser. Google Go. يمكنك التقاط صورة لأي كلمات تريد معرفة معناها. يمكنك التقاط صورة. إغلاق. التقاط صورة. أنا كيعطيك تلتقط شي صورة. أنا ما عندي ما التقط، ما عندي حتى شي حاجة. إغلاق. تشغيل ضوء الفلاش. تشغيل ضوء الفلاش. اختيار صورة. لا بغيتي تختار شي صورة. مزيد من الخيارات. يمكنك التقاط مزيد من الخيارات. شوفوا هذا المزيد. تغيير لغة بنود الخدمة. تغيير لغة بنود الخدمة. سياسة الخصوصية. تغيير لغة الترجمة. Retour. يعني Google Go. تطبيق رائع. نرجعوا. Accueil. يمكنك التقاط صورة. Retour. اقتراحات. كاين اقتراحات. الصور. ملفات. يوتيوب. تطبيقات لا بغيتي تدخلوا من هنا، يعني تطبيقاني هذا جوجل جو. المحتوى الذي تم تنزيله. كل التطبيقات. فيسبوك. انستغرام. هاغورا. اسبريس. هاغورا. انستغرام. هذا انستغرام انا راه ما عنديش في التليفون. هاغورا. اسبريس. ويكيبيديا. إضافة تطبيق جديد إلى شاشة جوجل جو الرئيسية. هنا عاوتاني إلا بغيتي تضيف تطبيقات. سجل البحث عن
Nous remboursons. البحث عن موقع ملفات GIF, YouTube, المحتوى كل Facebook, Instagram, هاكورا Express, ويكيبيديا إضافة تطبيق جديد إلى نضغطوا على هاد إضافة تطبيق. رجوع كل التطبيقات أهم 10 شبكات اجتماعية ترفيه Google, ألعاب رياضة أخبار أهم 10 هنا كيقولك اختار. Facebook, Instagram, Express, هاكورا ويكيبيديا Wikipédia, ONCF, أخبارنا إسلام ويب شبكات اجتماعية Facebook, Instagram, Twitter, Pinterest, WAPP, Reddit, Interpal, Taged, Tumblr, Twitter, ترفيه YouTube, Dailymotion, المهم تطبيق رائع هذا. نمشيو نرجعو اقتراحات. اقتراحات ندخلو عاود اقتراحات. page discover, المغرب كوميسارية جديدة دار هذا كون والتسابي واتساب النيل الإخبار قناة الجديد تحديث تردد قناة الجديد Beansport, الجماهير تستشهد غضبا من الأنشطة التجارية حلوان إخوان 11 سبب لتراجع العربية سامبل بلس قبل يوم واحد icon, داسيا دسترين دا سطر سيارة sur, لا يمكن إيقافها بغداد موازين نيوز أعلنت شركة موسوعة العراق سامبل بلس قبل واحد داسيا دسترين دا سطر الأنشطة التجارية حلوان إخوان الأنشطة التجارية حلوان إخوان 11 رونالدينيو يومية السجن رونالدينيو حراسة مشددة وطعام خاص ومأمور يسهر على راحته ندخلو لهاد رونالدينيو. كنجيو هنا لتحت فوق بوطون الهوم الاستماع إلى صفحة الويب هذه الاستماع. نبركو عليها. يوميات السجين رونالدينيو حراسة مشددة وطعام خاص ومأمور يسهر على راحته. جهة النشر إلا الرياضة بغينا نزيدو في الجزيرة السرعة نزيدو هنا على قال مدير اليمين. السجن المحتجز فيه اللاعب هيا السادس السرعة رونالدينيو جوج في نديرو باراغواي نبركو إن عليها. الفائز بكأس العالم لكرة هيا ولات القدم ثلاثة. 2002 مع البرازيل تأقلم سريعا مع ردوها الحياة واحد. داخل السجن، لكن فريق الدفاع عنه يأمل في خروجه قريبا هاد من السرعة المعتقل كنصيبوها مع على اليمين فوق إقامته رجوع. جبريا في المنزل بينما يستمر التحقيق. وقال مأمور السجن بلاس فيرا في مقابلة مع رويترز عبر الهاتف اليوم إنه رونالدينيو على ما يرام إجمالا أرى أن معنوياته جيدة مثلما تراه في التلفزيون تماما ويبتسم دائما. وأشار إلى أن رونالدينيو 39 عاما وشقيقه روبرتو أسيسا المقبوض عليهما منذ الجمعة الماضية عقب استخدامهما جوازي سفر مزيف. صراحة وقال تطبيق مأمور رائع. السجن بلاسكي retour, رونالدينيو يومية السجن retour, Facebook, Instagram, هاكورا Express, ويكيبيديا إضافة ويكيبيديا شوفوا ويكيبيديا. خامس بلد تستضيف البطولة مرتين على أرضها وهي المرة الأولى التي تستضيف كأس العالم 1950. المهم الاستماع إلى صفحة الويب هذه نديرو استماع. كأس العالم 1950. جهة النشر ويكيبيديا. كأس العالم لكرة القدم 1950 هي البطولة الرابعة من كأس العالم لكرة القدم وأقيمت في البرازيل من 24 من يونيو إلى 16 من يوليو وهي الأولى منذ عام 1938 بعد توقف دام 12. التطبيق هو هذا. نخليكم تكتشفوه. كنتمنى الشرح يكون مفيد. تحية للجميع.